السلام عليكم متابعيني الاعزاء، نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة وعافيه. مرحبا بكم في قناتي الثانية اللي واسمها يوميات ام اسلام. اليوم جيتكم في هذه la vidéo باش نشارك معكم كيفاش بديت بيت الخزين من الصفر للمبتدئات ولا اللي حابين يبداوه معايا. يعني malgré راني حطيت لكم شوية retard، كنت مترددة est-ce que نحطه ولا ما نحطوش، وليت décidé حطيته. انا حنستعمله مده 6 اشهر، من شهر افريل لشهر سبتمبر، شراء فقط، شريت فقط في 6 شهور. موعد الاستهلاك راح يبدا من شهر اكتوبر لشهر مارس باذن الله تعالى. في هذا ال6 شهور الجايين من شهر اكتوبر شهر مارس، الا كنا من الحيين ان شاء الله، كي يعطيني الزوج هذاك المصروف راح نشري به حاجات، mais ça dépend، يقدر يكون ذهب، يقدر حاجات المنزل، لانه رزقني ربي بالسكنه الحمد لله، فرج عليا، مازال برك ما عطاوناش مفاتح. يعني راني حيره باش نبدا، est-ce que بالذهب ولا بالقش. دوك نشوف مع المدخول تاع الزوج تاعي، وكل نهار وبركته، كل مرة كيفاه. بالنسبة لهذا الجدول هنايا راني استعملت فيه كما راكم تشوفوا على اليمين، استعملت الاشهر، 6 اشهر من شهر اكتوبر الى شهر مارس، وزدت خانه في الاخير سميتها خانه المناسبات، لانه في هذا ال6 شهور راح يلاقينا رمضان الى حيانا ربي ان شاء الله. هنايا في الخانة الثانية راح استعملت المواد اللي راني نحتاجها بكثرة، يعني المواد الضرورية. ومن بعد نكمل بنفس الطريقة، نكمل بقية المواد بالعقل بالعقل، قطرة قطرة ويحمل الواد. هنايا من تحت ثاني كتبت كل مادة والسعر تاعها. كيما هنا الزيت 63,000، يعني تاع 7 شهور شحال طاح لي؟ طاح لي 441,000. كيما انا دوكا مازال لي غير 4 شهور، صافي طاح لي même pas تكون عندي 200,000 ولا نروح نجيب ولا كيفاش عاد ندير. انا كي يعطي لي الزوج تاعي، زعما يعطي لي المصروف تاع، كما حاليا راه يعطي لي المصروف الاسبوعي 800,000 في الاسبوع، واش ندير انا؟ نمشي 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 حتى يخلص الاسبوع. نهار يلحق الخميس، انا الزوج تاعي بالخميس يخلص، يعطي لي هذاك المصروف اللي يكون فضل لي مقبل، ندي فضلت لي 100,000 نروح نجيبها 4 قرع تاع الزيت. انا نشري هذاك تاع 2 لتر 25,000، يعني 2 قرع ب50,000، 4 ب100,000، حتى نقصت بالعقل بالعقل. والزوج تاعي ما يحبش، ضد بيت الخزين، ولكن انا ندير واش يجيني في راسي. نخليه حتى يخرج، يبعثني نروح للحانوت نشريهم، نجيبهم في يدي بالتخبيه ونخبيهم. ومن بعد هو نهار يشوف، نهار يطلو يلقى هذاك الخزين يموت بالسعاده. واش نقول لكم، لا علينا. قلت له ما تقلقش، قلت له دوك مع الوقت في هذوك 6 شهور الجايين ان شاء الله وتشوف النت. وفي الاخير نقول لكم نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو.